فيديو جديد من فيديوهاتنا. كل سنة وانتم طيبين. لسه مكملين مع بعض، وصلنا لحلقة رقم 4 في سلسلة حلقات رمضان. بالراحة كده، احنا النهاردة هنتكلم عن ايه؟ عن اليميش. يميش يعني ايه بالانجلش؟ بالراحة كده، هو عبارة عن ايه اليميش ده؟ فاكهة مجففة، فبالانجلش هتكون ايه؟ dried fruits dried fruits dried fruits dried fruits. طيب خلي بالك وانت بتنطق الجي ار هيكون الساوند بتاعها like درا، فبنقول dried fruits dried fruits. مش يعني ايه؟ dried apricot dried apricot. تين يعني ايه؟ dried figs dried figs. يبقى التين يعني ايه؟ dried figs. جوز الهند يعني ايه؟ dried coconut dried coconut dried coconut. الزبيب يعني ايه؟ raisins raisins. يبقى الزبيب يعني ايه؟ raisins. قمر الدين يعني ايه؟ shaded apricot shaded apricot. تمر عادي يعني ايه؟ date date. وبكده نكون خلصنا حلقة رقم 4 من رمضان.